إذاعة القرآن الكريم من القاهرة. اصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. يا صباح النور والسرور، صباح الفل، صباح الورد والياسمين على الحلوين، احلى عيله واحلى اخوات في الدنيا. عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا في اتم صحه واحسن حال. جيت لكم النهارده فيديو جديد وروتين جديد، يا رب يعجبكم ويكون عند حسن ظنكم. بس لو لسه اول مره تشوفي قناتي ولسه ما اشتركتيش، اتمنى تشتركي في القناه وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك مني كل جديد، وتحطي لي اللايك اللي بيشجعني والكومنت اللي بيفرحني، تكبروا بخاطري في الكومنتات وتكتبوا لي كده كلام حلو عشان اتشجع معاكم، وتتفرجوا على الفيديو للاخر معايا، والله هيشجعكم واتحديكم. يلا بينا كده نشوف ايه اللي ورانا النهارده بسم الله. بس قبل ما نبتدي الفيديو نقول اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. صلوا على الحبيب قلبكم يطيب، فالصلاه على الحبيب مسك وطيب، وتستعينوا بالله عشان يومكم كده يبقى مليان بركه ومليان خير. اول حاجه كده عملتها ان انا ما قمتش على طول، فتحت عيني وعملت الغساله وشغلتها وعملت الغسيل، لا خدت كده 10 دقايق ان انا افوق نفسي. عملت كوبايه نسكافيه، وآسر هو اللي صحاني النهارده، صاحيه بدري جدا، صاحيه الساعه 9 الصبح. فقلت بقى بما اني انا صاحيه الساعه 9 الصبح، مع اني كنت عايزه انام، وقلت له آسر سيبني اكمل نومي. قمت عملت له فطار بسرعه، وقلت يعني هنام شويه لسه بدري ويونس نايم، فارتاح شويه جسمي يرتاح. فلقيت نفسي قلت لا، طالما يونس يعني نايم اقوم اشوف بقى اللي ورايا، واقوم بقى ايه اشوف ايه اللي يعني في البيت يعني عايز يتعمل واعمله، يعني ايه اشجع نفسي كده. فالمهم قمت عملت كوبايه نسكافيه شربتها، وبعد كده دخلت على الغساله زي ما انتم شفتوا معايا. كانوا حبه غسيل صغيرين بس قلت يتغسلوا يعني ايه يعدوا من عليا. اليومين دول انا هنزل واطلع كتير، لان يا رب عقبال عندكم عندي فرح بنت خالتي وكده، فاليومين اللي جايين دول انا مش عارفه انزل فيديوهات معاكم امتى بالظبط، فيعني هيبقوا متلخبطين شويه. بعد كده بقى عملت كده بطاطس بيوريه ليونس، شفتها معايا اول الفيديو. فالمهم كان عندي كده مطرح الكوبايه اللي شربتها والكنكه الطاسه ديت اللي انا يعني الصينيه ديت كده كنت غسلاها امبارح، يعني كنت خلاص بقى فصلت بالليل ومطرح الكيكه، فكنت غسلاها كده وحطيتها على الرخامه، وقلت الصبح اما اقوم اعيد عليها. الحله دي فضيت البطاطس اللي كانت في الطاسه اللي سلقت فيها البطاطس، وبعدين بقى قلت اغسلها برده. كذا حاجه كده عملتهم برده الصبح. عايزه اقول لك فعلا الصحيان بدري ده يعني بصوا جميل جدا، وانا لما بصحى بدري فعلا بنجز حاجات كتير، وببقى حاسه كده ان اليوم مليان بركه معايا. بتعب مثلا شويه، بس فعلا بحس ان اليوم مليان بركه معايا والله العظيم يا بنات. غسلت المواعين بقى، خدت المطبخ بالرخامات بالحيطان بالبوتاجاز، مع ان انا لسه عامله معاكم المطبخ. اتفرجوا يعني الناس اللي لسه داخله جديد تتفرج معايا على الروتين بتاع المطبخ. كنت غاسله التلاجة وغاسله البوتاجاز وغاسله الحيطه ناحيه الحنفيات وكده، وقلت لما اجيب موب همسح بقى الحيطان كلها ان شاء الله قبل فرش الشتاء. طبعا انا بعد ما شطفت كده المواعين وخلصت، بقيت بقى اي حاجه بلاقيها قصادي في الاوض بعملها. طبعا انا ما جبتش معاكم الاوض لان انا لسه كنت عامله معاكم امبارح روتين في الغرف كلها، غرفه نومي والركنه والريسبشن كان اول امبارح، وريته لكم امبارح برده ان انا عدت عليه، وغرفه آسر والبلكونات. فما شاء الله يعني الشقه كانت بتبرق والله العظيم. فتشجعي كده معايا وقومي كده وخلصتي اللي وراكي، وحطي كده الفيديو كده يا قلب اختك قدامك واتفرجي معايا على الفيديو، اما تتفرجي كده وانت بتشربي كوبايه الشاي ولا النسكافيه بتاعك، وبعدين قومي بقى كده شوفي اللي وراكي وبيتك، واكبروا بخاطري كده في الكومنتات يا بنات، عشان انا والله بتعب عشان اطلع فيديو يليق بيكم. معلش لو الفيديو قصير شويه، يعني 12 دقيقه 13 دقيقه كده. انا رقيه طلبت مني امبارح في الكومنتات ان انا انزل لها الفيديو 20 او 25 دقيقه، بس حاضر صدقوني والله انا نفسي انزل معاكم كل يوم، ونفسي انزل معاكم واطول الفيديوهات، بس انا بنزل كده على قدي عشان برضو اولادي ربنا يخليهم لي يا رب وما تحرمش منهم ابدا. يعني بعمل على قد ما انا بقدر واصور لكم على قد ما انا بقدر، لان في حاجات كتير انا مش بعرف اصورها. ببقى مثلا شايله يونس على ايدي، آسر ببقى مثلا ساعات بيبقى بيلف حواليا، طبعا انتوا عارفين، فربنا يا رب يخليهم ويعملوا اكتر من كده. وانا يعني مش بزهق من كده، بس ساعات بيجي عليا وقت بزهق وكده، بس والله العظيم دول فعلا اكبر نعمه في الدنيا. ربنا يرزق كل مشتاق يا رب بالذريه الصالحه، ويا رب يا رب كل واحد كده بيتمنى حاجه ربنا يحققها له، وربنا كده يحقق لكم كل اللي بتتمنوه.
ويا رب كده هون على يعني الصعب كله على اخواتنا المستضعفين يا رب في كل مكان. مسكت بقى كده يا بنات البوتاجاز، خلصته ومسحته، خليته كده زي ما انتم شايفين. العيون كانت نضيفه، انا كنت عاملاها قريب منكم. وانا على طول دايما لو اول ما بقلي بطاطس او اول ما بعمل حاجه والاقي كده ان البوتاجاز العيون اسودت شويه او حاجه، على طول بالسلكه كده اللي هي الخشنه دي بحبه بريل على حبه خل كده وادعك كده كده بتبقى زي الفل، بتروح زي الفل والله العظيم. دخلت بقى كده على الرخامه، انا الرخامات ديت انا برضو ايدي على طول فيها حبه خلي كده بالفوطه اللي هي الفايبر دي ب10 جنيه الصغيره و15 جنيه الكبيره، تحفه والله العظيم يا بنات. انا ليا حد يعني قريب مني صاحبتي وكده جابت اللي هي الفوط من اكواي دي، بس بجد والله بشكرت فيها خالص، قالت لي مش حلوه خالص وجايباها بمبلغ وقدره. يعني انا سمعت ان هي ب 800 جنيه او 500 جنيه وطالع، فليه احنا ستات بيوت شاطره الفوطه الجميله اللي من 500 جنيه اللي احنا هنجيبوها احنا اولى بالفلوس دي. طبعا العيشه صعبه بنات جدا دلوقتي، فاي حاجه يعني هايفه تمام احنا يعني نقدر نعمل احسن من كده. حبه بريل، حبه تبريكس تحفه. انا ان شاء الله هنزل اجيب اللي هو يا الجيركن اللي هي الكيسه الكبيره بتاعته، هنزل بس اجيب مشتريات الشهر ان شاء الله وهعمل معاكم يا مشتريات الشهر يا الاسبوع. برضو حبيبه قلبي رقيه طلبتها مني، حاضر اي حاجه هجيبها والله بعملها معاكم، بصورها وبنزلها على طول. بس فانا عايزاكم يا بنات تسهلوا على نفسكم الدنيا مش مستاهله ان احنا نصعبها على نفسنا ونروح نجيب حاجات بالالوفات عشان خاطر نبان ان شقتنا ديت ان مفيش منها اتنين. لا خالص بجد. يعني الواحد بيرضى باقل القليل عشان ربنا يبارك له في حياته، والحمد لله الف حمد وشكر يا رب على اللي ربنا بيديهولنا بجد والله. يعني ربنا دوت حكمته كبيره في اللي هو بيديهولنا. انا راضيه بكل حاجه ربنا مديهالي، اذا كانت حاجه صغيره او حاجه كبيره فانا دايما بحمد ربنا على كل اللي ربنا بيديهولي عشان ربنا يديني الاحسن والاحسن. فالحمد لله انا عمري ما اتنمرت على عيشتي، وعمري اقسم بالله ما قلت مثلا اشمعنى دي عندها كذا وانا عندي كذا. مع ان والله يا بنات في موضوع يعني انا عايزه اتكلم فيه. طبعا اكتريتنا يعني بيعاني من ان انا مثلا اشتري حاجه جديده وحد يستكترها عليا. يعني اعرف ناس والله يا بنات كده لما تجيبي حاجه جديده او حاجه بسيطه تلاقيهم يستكتروها عليك. ايه ده انت كنت محتاجاها؟ ايه ده انت جبتيها امتى؟ انا اول مره اشوفها عليكي. مثلا ايه تلاقيهم كده اللي هم مستكترين عليك الحاجه، مش بيتمنوا لك الخير. ابدا بقى انا افكر كده، هل مثلا كلامهم ده ان هو ياثر فيا؟ الاول ايوه كان بتاثر فيا جدا في وقت ان انا كنت محتاجه. مثلا لو هو شايفني مثلا الحد ده ان انا جايبه حاجه تفرحني يقول لي ربنا يفرحك كمان وكمان، يتمنى لي الخير، يقول لي جميله، كلمه يعني كلمه تخلينا يعني نفرح، مش تستكتر ايه ده جايباها منين بكام مش كده، فاهمين؟ فاللي هو الموضوع بقى مضحك جدا بالنسبه لي ان هو لما تشوفي حد بيحاول ان هو يقلل من فرحتك ويخليكي يعني الموضوع ده يخليكي تحبي نفسك اكتر، وتخليكي مثلا لو حد بيتنمر على عيالك برضو دي حاجه بتضايق جدا. وده الموضوع ده منتشر جدا جدا والله العظيم، التنمر على الاولاد وان هم مثلا ما يتمنوكيش الخير في اولادك دوت. الموضوع ده بجد بيأثر جدا على نفسيتك ونفسيه اولادك. فانا دلوقتي الكلام ده ما بقاش يأثر فيا خالص، بقيت بستمتع بحياتي بعيد عن الناس السلبيين، بعيد عن الناس اللي بيوجعوا دماغي، بعيد عن الناس اللي هم اللي بيضغطوني اكتر ما انا ببقى مضغوطه في حياتي. كل ده انا ببعد عنه. بصوا في كده مقوله تقولك ايه، لحالي احلالي. دلوقتي انا بقيت في حالي جدا، صحابي بكلمهم وبتكلم معاهم وبهزر معاهم وببعت لهم على الواتساب وهم يبعتوا لي، واليوم اللي انا ما ببعت لهمش على الواتساب فيه بدخل الاقيهم بعتين لي انت فين مش عارفه ايه، نبعت لبعض الاستيكرات دي. انا والله العظيم طبعا هم هيردوا عليا في الكومنتات، وبنقعد نضحك طول الليل ونهزر وبنسأل على بعض. وبصوا الحمد لله حب الناس دوت يعني بيبقى احسن حاجه في الدنيا. فان تيجي واحده مثلا ولا اتنين يقللوا من فرحتك ويقللوا منك وان هو انت مثلا ايه ده ومش ايه ده، لا تبعدي عنها خالص. وجع الدماغ احنا مش عايزينه، احنا عايزين نفرح وعايزين نزقطط وعايزين كده يعني نخلي بالنا من اولادنا ومن بيتنا وحياتنا. كفايه ضغوطات الحياه علينا، هتيجي ناس كمان تضغطنا. طب وعلى ايه؟ اي فرحه انا عايزاها واستحقها مفيش حد يقدر يمنعني منها. الحلو كمان لما تبتدي تحولي المواقف دي لحاجات مضحكه. يعني انت لو اي حد يقول قدامك مثلا كلمه ما عجبتكيش اضحكي
وهو والله العظيم هيتضايق من جواه، حتى لو مش هيبين لك ان هو متضايق، هو هيتضايق من جواه. يعني بدل ما تزعلي قدامه، لا اضحكي وهزري وخدي الموقف كانه موقف لطيف، وركزي بقى على انك تحسي بالسعاده، مش هما اللي حاسين بالسعاده وانت اللي زعلانه. بجد والله العظيم الناس اللي مستكتره عليكي ديت ممكن تديكي يعني دافع لنفسك. النصيحه بقى يا بنات اللي انا حابه اشاركها معاكم، فرحي نفسك بنفسك، خلي الضحك والفرحه هما اسلحتك ضد اي سلبيات حواليكي. انت فرحي نفسك بنفسك، اصل الحياه مره واحده هنعيشها، مش هنعيشها 100,000 مره. ده حبيت اقول لكم النهارده كده عن تجربه ليا، عشان خاطر برضو في ناس هتسمعني، برضو في ناس كتير قوي حوالين مننا بتحب تقلل من الناس عشان خاطر تطلع ان هي التوب والباقي كان تلوب. المهم بقى دخلت كده بعد ما خلصت المطبخ معاكم زي ما انتوا ما شفتوا. المهم دخلت بقى، رحت شاطفه كده الغسيل. كانت اختي وحبيبتي دخلت سالتني في الكومنتات، هل انتي بتعصري في العصاره بس من غير ما تشطفي؟ لا يا قلب اختك، انا بشطف في العصاره عادي لما بتبقى ايدي وجعاني او ساعات مش قادره ان انا اشطف بره وكده، بحط الغسيل بعصره واحطه في العصاره، وساعات بطلعه برده على طول كده على البانيو يعني يسقط ميته شويه بره، وبعدين بقى بروح حاطاه في العصاره على طول مع حبه دوني كده، وبيطلع زي الفل. بس بتبقي قافله الميه لما يتعصر. طلعت بقى نشرت كده معاكم وخلصت تنشير، وبعدين بقى المشايتين بتوع اوضه الركنه امبارح يونس واسر كانوا بيلعبوا عليهم، فكبوا لي عليهم ميه وكبوا لي عليهم عصير وطبعا الاكل وكده، فقلت محتاجين ان هم يتغسلوا. انا لما بحط لهم على السيراميكا بنات لازم ان هو ايه يعني، معلش انا بقول لكم بقى برضه كل حاجه اسند على ركبتي عشان يتغسلوا، فقلت لا اغسلهم في الغساله وكده، وخدوا غسله وبقوا زي يا دوبك عصور كده بعد المنشفه 5 دقايق والله راحوا زي الفل. بعد كده عملت لهم غدا سريع كده النهارده، يا رب كده يديم علينا نعمه محفظه من الزوال. روتيني كده خلص النهارده، يا رب اكون عند حسن ظنكم. ما تنسوش اللايك والكومنت اللي بيشجعني، وتشتركوا في قناتي عشان نكون اكبر عيله. مع الف سلامه.